يابا مرحبا مرة ثانية. هاي هيلة بأمريكا هنا جاي تتمرجح بالحديقة بالبيت، ولبست شفقتها وفستانها، وهذا دناديش. Say hello، say hello، قولي hello. Okay، راح نرجعها هسه. تتمرجح هنا. Hey hey hey. هاي احنا عندنا طبعا سوينا لها مرجوحة صغيرونه حدر الدك. هذا احنا عندنا هنا طارمه نسميها احنا بالعراقي. هاي هنا الدك، هذا البيت، و هنا تصعد للدك. وهاي هنا جوا شدينا لها مرجوحة كيف بيها طبعا. هاي الحديقة هنا طبعا هواي طالع بها حشيش لها قاس. Nice view. Okay، وهاي هيلة العراقية من البصرة. قولي hello. Hello، قولي hello. Where's your nose? Where's the nose? راح اسلك لكم وين ال nose؟ وين ال nose؟ هذا ال nose. Where is the teeth? The teeth, the teeth, هذا ال teeth. Where's your eyes? The eyes? هاي ال eyes. Okay. Where's your belly? هذا your belly. Okay, he cannot do. هلا كله. هاي هيلين هنا. طبعا هنا عندنا هاي الشجرة مال شو نسميها احنا بالعراقي؟ قوجه، مشمش. طبعا مليانة بس بعدها خضراء. شوفون هذا المشمش بس بعدها ما مستوية، الاغصان بها كلش هواي. هنا هذا المشمش كلش هواي. هاي طبعا مشمش ياباني، وهذا مشمش اسمه سانتا روزا. هاي شجرة ثانية. طبعا هاي شجرة بيها لونين، اصفر واحمر. Hello، how you doing؟ Okay، هذا ابن جيراننا هنا، يجون دائما يلعبون بالحديقة عندنا. شوف هاي القوجة هنا كلها. على كل، واكو هناك هواية اشجار مال فواكه. خلينا نصعد هنا نشوف هذا ال apricot. هذا المشمش ال apricot. شوف هذا المشمش كله مليان، بعد اخضر. على الاقل خلينا نرجع للبنية نرجعها. هذا ورد جوري هنا عن بيموت. وهاي هنا خليناها وحدها بعد ما نرجع. Yeah, let's go. Hey. على كل، هاي هيلة راح يصير عمرها سنتين. ننتظر تعليقاتكم. عراقية من البصرة، وهنا أبوها هنا. هاي الصور نوخذت في أمريكا هنا. يلا تحياتنا ومع السلامة.